الدنيا من الآخرة. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الدنيا في الآخرة إلا متاع. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الذين يمشون على الأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين إذا أنفقوا ولم يسرفوا ولم يقتروا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا ولم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. إلا من تاب وآمن. والذين إذا أنفقوا ولم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. والذين لا يدعون مع الله
حرم الله إلا بالحق ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. سورة التحريمات المكية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما حرم الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم